السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الدرس الثاني في جزء الكهرباء لمستوى الثالثة ثانوي إعدادي مسار دولي. إذا درس تحت عنوان لا بويسونس إلكتريك، القدرة الكهربائية. دونك غادي نبداو بلا بويسونس نومينال اللي هي القدرة الإسمية. Plusieurs informations sont indiquées sur l'étiquette de chaque appareil électrique domestique. يعني في بعض الأجهزة الكهربائية المنزلية ولا الأجهزة الكهربائية بصفة عامة تلقاو بعض المعلومات اللي مكتوبة عليها، مثلا بحال التلفزيور تلقاو مكتوبة 150 واط 230 فولت، مثلا لو فور إلكتريك 1,2 كيلو واط 230 فولت. إذا كما عارفين أن هاد 230 فولت هي لا طونسيون، وبالنسبة ل 150 هي لا بويسونس نومينال، يعني لا بويسونس اللي خص الجهاز يستهلكها باش يشتغل بواحد الطريقة عادية. إذا هي لا بويسونس نسميوها بلا بويسونس نومينال إي لا طونسيون نومينال. دونك لونيتي اسوسيي او سامبول هي الوات، يعني لا بويسونس الوحدة القياس ديالها هي الواط، وترمزوا ليها بالحرف W. La puissance indiquée par le constructeur pour le fonctionnement normal d'un appareil et sa puissance nominale. بمعنى هاد لا بويسونس اللي تلقاوها مكتوبة على الجهاز راه انديكي باغ لو كونستركتور، يعني المصنع فاش صايبها قال لنا ان هاد الجهاز راه خصو باش يشتغل بطريقة عادية، خصو مثلا بحال التلفزيور خصو 150 واط. مثلا كالكولاتريس باش تشتغل حتى هي بواحد الطريقة عادية خصها 0.1 ميلي واط. بمعنى ان دوك لي زيتيكات اللي غادي نلقاو على لي زاباغاي غادي يكونوا فيهم ثلاثة ديال المعلومات. اذا هاد المعلومات هما ثلاثة ديال لي غروندور فيزيك، جوج قريناهم وحده هي اللي غادي نشوفوها في هاد الدرس. اذا اما غادي نلقاو لانتونسيتي نومينال اللي الرمز ديالها هو اي، والوحده ديال القياس ديالها هي الامبير، او غادي نلقاو لا طونسيون نومينال اللي الوحده ديالها هو في، او غادي نلقاو لا بويسونس نومينال والوحده ديالها هي الواط. كما تنشوفو مثلا في هاد لالومب، اذا عندنا جوج ديال المعلومات اللي هي ان هاد لالومب تتشتغل ب 20 واط. اذا هاد 20 واط شنو هي؟ 20 واط هي لا بويسونس نومينال، وهاد 230 فولت محدها بالفولت اذا هي لا طونسيون نومينال. اذا الان غادي نشوفو لا بويسونس الكتريك في الكورون الكتريك كونتيني. اذا اون رياليز ليكسبيريونس سويفونت اون نيتيليز. اذا غادي ندير واحد ليكسبيريونس وغادي نستعملو دو لامب ديفيرونت، وحده فيها 2.4 واط وحده فيها 2.1 واط. اذا هذه هي لا بويسونس نومينال. جينيراتور دو طونسيون فاريابل، voltmètre et ampèremètre. Ampèremètre pour mesurer l'intensité et voltmètre pour mesurer la tension au bord de la lampe. En alimentant chaque lampe avec sa tension. إذا كل وحدة غادي نعطيوها لا طونسيون ديالها. إذا لو برونشمون ديالو ما شديناهمش بجوج ركبناهم. إذا المرة الأولى غادي نركبو المصباح اللي لا بويسونس نومينال ديالو هي 2,4، وغادي ناخدو النتائج ديالنا، يعني غادي نقيسو لانتونسيتي لا طونسيون وغادي نحسبو لو برودوي ديالهم بجوج. بعد ذلك غادي نحيدو داك المصباح وغادي نبرونشيو المصباح الآخر اللي فيه 2,1 واط. إذا لا لومب الأولى قلنا فيها 2,4 واط و 4,8 فولت. إذا هذه ليتيكات اللي على المصباح مكتوب فيها هذا الشيء بحال غادي نشوفو في الشكل هنايا. إذا بحال هكا عندنا واحد لا لومب مكتوب فيها 2.4 واط و 4.8 فولت. إذا هذه لا بويسونس نومينال وهذه لا طونسيون نومينال. يعني باش يشتغل بصفة عادية خصني نعطيه لا طونسيون بهذا كاين ديال 4.8
فولت. يعني هذا الجينيراتور شحال غادا تكون فيه؟ غادا تكون فيه 4.8. نجيو دابا نعمرو هذا الجدول هذا. اذا لا طونسيون نومينال دو لا لومب يعني يو نومينال. اذا يو نومينال قلنا تناخدوها من لا لومب هي اللي عطيها لنا لو كونستركتور. اذا هي 4.8. لا بويسونس نومينال تا هي اللي مكتوبه، هي هذه يعني 2.4. اذا لا طونسيون U au bord de la lampe V. إذا لا طونسيون هنايا محد لا طونسيون هنا تتساوي 4.8 دونك لا طونسيون انديكي باغ لو فولتمتر هي 4.8. L'intensité du courant électrique qui traverse la lampe. إذا يعني هاد الأمبيرمتر شنو هي القيمة اللي غادي يعطينا؟ إذا عطانا 0.49. هنا بغينا نحسبو لو برودوي U فوا I. يعني U اللي هي هادي مضروبة في I. إذا إلا حسبناهم غادي تخرج لينا هي 2.35. لاحظوا معايا أن هاد 2.35 تتساوي تقريبا 2.4. إذا الاستنتاج اللي غادي نستنتجوه هنايا أن لا بويسونس نومينال 2.4 شنو تتساوي؟ تتساوي لو برودوي ديال لا طونسيون اي لانتونسيتي. إذا بي تتساوي U فوا I. إذا نجربو مع يعني غادي نحيدو هاد المصباح هذا وغادي نديرو المصباح الثاني اللي عندنا لا بويسونس نومينال ديالو تتساوي 2.1 و لا طونسيون ديالو هي 6 فولت. يعني الجينيراتور غادي نبدلو حيت هذا فاريابل ميبقاش 4.8 يعني غادي نطلعها ل 6 فولت. إذا مبقاتش مكتوبة نفس القيمة الماضية، دابا غادا تولي مكتوبة 2.1 واط و 6 فولت. إذا هذه هي لا بويسونس نومينال وهذه لا طونسيون نومينال. إذا 2.7. إذا عندنا لا طونسيون نومينال. شنو هي لا طونسيون نومينال؟ هي 6 فولت. وعندنا لا بويسونس نومينال شنو هي 2.1. لا طونسيون او بور دو لا لومب يعني لا طونسيون اللي غادي يعطيها لنا الفولتمتر بطبيعة الحال محد هنا 6 فولت. إذا حتى هنا غادي يعطي 6 فولت. لانتونسيتي اللي غادي يحسبها لنا الأمبيرمتر لقى لنا 0.34 أمبير. إذا لو برودوي ديالهم ديال 6 في 0.34 غادي تساوي لنا 2.0. إذا 2.0 لاحظوا معايا عاوتاني أنها قريبة لا بويسونس نومينال. إذا الاستنتاج اللي غادي نستنتجوه هنايا أن بي تتساوي U فوا I. إذا on constate que la puissance nominale تتساوي تقريبا la tension فوا l'intensité. إذا لا طونسيون باش نحسبو لا طونسيون تنحسبوها بالفولت و l'intensité باش نحسبوها بالأمبير يعني U فوا A شنو تتساوي و لا بويسونس شنو قلنا لونيتي دو ميزور ديالها هي الواط دبليو. لهذا تنقولو أن 1 في A تتساوي 1 واط. إذا لا بويسونس نومينال شنو تتساوي لا بويسونس نومينال مثلا ديال لون est égal au produit de la tension à ses bornes et de l'intensité du courant électrique qui le traverse. يعني la puissance تتساوي le produit ديال l'intensité et la tension. إذا العلاقة عندنا لا بويسونس تساوي U فوا I. يعني ماشي دائما تيطلب منك تحسب لا بويسونس. مثلا إلا طلب مني نحسب لا بويسونس شنو هي لا بويسونس؟ هي U فوا I. يقدر يطلب مني U. إذا شنو هي U؟ هي يعني لا طونسيون. شنو هي لا طونسيون؟ هي لا بويسونس سور I. يعني U شنو تتساوي؟ تتساوي P سور I. يقدر يطلب يحسب مني I. شنو هي I؟ هي لا بويسونس سور لا طونسيون. يعني I شنو تتساوي؟ تتساوي لا بويسونس سور U.
اذا بالنسبه للتحويل لي زونيتي دو بويسونس ديال الواط، اذا 1 كيلو واط شنو تيساوي؟ 1 كيلو واط تساوي 1000 واط، يعني بحال اللي ضربناها في 10 أس 3. يعني فيما نبغيو نحولو من الكيلو لواط، الواط تنضرب في 10 أس 3. مثلا لا عطيتك 2 كيلو واط شنو غتساوي؟ 2 كيلو واط، إذا هذيك 2 غادي نضربها في 10 أس 3 اللي غادا تساوي بحال اللي تنضرب في 1000 اللي غادي تساوي 2000 واط. ولا بغيت نحول من الميلي واط نحول الواط تنضرب في 10 أس ناقص 3، يعني تنقسم على 1000. يعني مثلا لا عندي 2 ميلي واط وبغيت نحولها للواط، إذا شنو قلنا؟ تنضربو هاد 2 تنضربوها في 10 أس ناقص 3. إذا فاش نضرب في 10 أس ناقص 3 بحال اللي قسمت على 1000، يعني تشدو 2 وتقسموها على 1000 غادي نحصلو، يعني الفاصلة غادي تتحسب 3 الأرقام القدام، يعني 0.002 واط. إذا الفاصلة كانت هنا 1 2 3، يعني 0.002 واط. وعندنا هنا وحدة جديدة اللي هي الميجا واط. إذا الميجا واط شحال تتساوي من واط؟ تتساوي يعني خصنا نضربوها في 10 أس 6، يعني تتساوي مليون واط. يعني إذا لا عطاوني مثلا 4 ميجا واط وقالوا لي حولها الواط، يعني غادي نضربها في 10 أس 6. وعندنا جيجا واط كذلك تنضربو في 10 أس 9. إذا من الكيلو الواط 10 أس 3، من الميجا واط الواط 10 أس 6، من الجيجا في 10 أس 9. إذا هنا غادي نمرو لواحد ليكزارسيس دابليكاسيون نيميرو 1. إذا من الأفضل أنكم ديرو بوز تقراو ليكزارسيس مزيان وتجاوبوا عليه عاد تشوفوا لا كوريكسيون. إذا ليكزارسيس 1 شنو تيقول؟ اون لي سور اون لامب، يعني تنقراو على واحد لا لامب لي كاركتيرستيك سويفونت 6 فولت و 100 ملي أمبير، يعني ديك لا لامب مكتوب عليها 6 فولت ومكتوب عليها يعني 6 فولت. شنو هي 6 فولت؟ 6 فولت هي لا طونسيون نومينال، إذا هذه هي لا طونسيون نومينال، ومكتوب عليها 100 ملي أمبير. إذا 100 ملي أمبير شنو هي؟ هي لانتونسيتي نومينال. On fournit une tension d'alimentation de 6 volts à cette lampe. Calculer la puissance consommée par la lampe. إذا هنا طلب مني أنني نحسب لا بويسونس. إذا لا بويسونس لا بغينا نحسبوها شنو قلنا العلاقة اللي تنستعملو؟ لا بويسونس تساوي لا طونسيون في لانتونسيتي. إذا قلنا P égale U fois I. إذا لا طونسيون عطاها ليا هي 6 فولت والانتونسيتي هي 100 ملي أمبير. إذا 100 ملي أمبير خصني نحولها للأمبير. إذا قلنا من الملي أمبير الأمبير تنضربو في 10 أس ناقص 3، يعني 100 ملي أمبير. لا بغيت نحولها للأمبير يعني غادي نضرب 100 غادي نضربها في 10 أس ناقص 3. إذا شحال تتساوي؟ بحال اللي تنقسم على 1000، يعني الفاصلة كانت هنا غادا تمشي بثلاثة الأرقام 1 2 3 اللي هي 0.1 أمبير. إذا ضروري نردو البال للتحويل، يعني غادي نخدم ب 6 فولت وفي بلاصة 100 ملي أمبير غادي نخدم ب 0.1. إذا اللي تتساوي 6 مضروبة في 0.1 وتطبيق عددي أبليكاسيون نيميريك دونك 0.6 واط. إذا الوحدة ديال لا بويسونس هي الواط. إذا دوزيام كيستيون اون لامب بورت لانديكاسيون، يعني واحد لا لامب فيها لانديكاسيون سويفونت. إذا شنو هي؟ هي 6 فولت. 6 فولت هي لا طونسيون نومينال 1.8 واط. إذا هذه هي لا بويسونس نومينال en fonctionnement normal. L'intensité du courant vaut-il. إذا شنو هي l'intensité du courant اللي تتمر في هاد لا لامب؟ إذا هنايا غادي نستعملو نفس العلاقة، يعني هو طلب مني أنه نحسب له لانتونسيتي اللي هي إي وعطاني لا طونسيون وعطاني لا بويسونس. إذا أول حاجة غادي نحطو العلاقة ديالنا ديال لا بويسونس، يعني بي تساوي يو فوا إي.
إذا شكون هو لاكون هنايا هو إي، يعني إي شنو قلنا تتساوي هي بي سور يو. إذا دو إي تتساوي بي سور يو بتطبيق عددي. هنا ما عندي لا تحويل لا والو، إذا هادي بالفولت وهادي بالواط. إذا تنكتبو نيشان يعني 1.8 على 6 فولت اللي تتساوي ليا إي تتساوي 0.3 أمبير. إذا الجواب هو 0.3 أمبير. ومارك وملاحظة مهمة يعني خصنا ننتبهو ليها مزيان. إذا شنو تتقول هاد remarque: cette relation est valable pour courant électrique continu et pour le courant électrique sinusoïdal, valable pour les appareils qui convertissent l'énergie électrique en énergie thermique, tels que la lampe, le chauffe-eau, les fers à repasser, le four électrique et la cheminée. بمعنى أن la relation ديال P تتساوي U فوا I valable، يعني ممكن أنها ولا ممكن أننا نستعملوها وقتاش فاش يكون الكورون إلكتريك كونتيني. إذا جميع الأجهزة اللي تستعملوا الكورون إلكتريك كونتيني ممكن أنني نستعمل هذه العلاقة. يعني إلا ضربت لا طونسيون ضربتها في لانتونسيتي غادي تعطيني لا بويسونس. ولكن في لي زاباراي اللي تيخدموا بالكورون إلكتريك سينيزويدال اللي هو التيرناتيف اللي قريتو في الدوزيام اني، فالابل غير في لي زاباراي اللي تيحولوا ليا لينيرجي الكتريك لانرجي تيرميك، يعني لي زاباراي اللي تيحولوا ليا من الطاقه الكهربائيه الى طاقه حراريه. بحالاش؟ بحال لا لومب، مصباح فاش نقيسو تلقاه سخون، شوفو يعني شوفو مسخن الماء، الميكوات. إذا هذا هو مسخن الماء يعني تيسخن تيحول من طاقة كهربائية إلى طاقة حرارية. الميكوات حتى هي لو فور إلكتريك الفرن الكهربائي، و لا شوميني يعني المدفأة. إذا هي اللي ممكن في هاد الأجهزة هي اللي ممكن نستعملو هاد العلاقة، من غيرهم ميمكنلياش نستعملها. الملاحظة التالية هي سي لا طونسيون داليمونطاسيون اي انفيريور على لا طونسيون نومينال دو لا لومب، يعني إلا كانت مثلا واحد الجهاز تيشتغل ب 12 فولت وانا عطيتو مثلا لا لومب تشتغل مثلا ب 12 فولت وعطيتها غير 2 فولت، اذا لو برودوي يو فوا اي انفيريور على لا بويسونس نومينال. يعني فاش غادي نضرب لا طونسيون غادي نضربها في لانتونسيتي، يعني لو برودوي ديالو غادي يخرج ليا صغير، يعني ولا خرج ليا صغير اذا ما خداتش هذيك لا لومب لا بويسونس الكافيه باش تشتغل بطريقه عاديه. اذا لا لومب بغي بلو فيبلومون، يعني غادا تشتغل بواحد الطريقه اللي هي ضعيفه. بينما الا كانت سي لا طونسيون داليمونطاسيون اي سوبيريور على لا طونسيون نومينال كانت كبيره، اذا فاش ندير لو برودوي لا بويسونس تخرج ليا كبر من لا بويسونس نومينال، يقدر يتحرق داك المصباح. كونكليزيون، اذا كخلاصه لا بويسونس إلكتريك. شنو هي لا بويسونس إلكتريك؟ est une grandeur physique، يعني واحد المقدار فيزيائي qui se note avec la lettre P، إذا ترمزولو بالحرف P، et exprime la performance d'un appareil électrique، وتمثل ليا المردودية ديال واحد الجهاز كهربائي. إذا كما قلت لكم في الأول، يعني إلا خديت واحد المصباح تيشتغل ب 100 واط وواحد المصباح تيشتغل ب 20 واط، يعني لا بيرفورمانس ديال هذاك ديال 100 واط غادي تكون احسن من هذاك ديال 20 واط. شنو معني بحال مثلا البيرفورمانس ديال اللومب هي الاضاءه، اذا انا هذاك المصباح علاش دايرو؟ من اجل الاضاءه. اذا اللي عنده 100 واط غادي يضوي ليا احسن من اللي عنده 20 واط. Dans le système international des unités, la puissance électrique s'exprime en watts de symbole W. La tension nominale indiquée sur un appareil électrique est la tension qui permet une utilisation normale de l'appareil. يعني la tension nominale اللي مكتوبة على مثلا واحد الجهاز كهربائي هي لا طونسيون اللي خصني نعطيها لذاك الجهاز الكهربائي باش يشتغل بواحد الطريقة عادية. La puissance nominale d'un appareil est la puissance qu'il reçoit lorsqu'il est soumis à sa tension nominale.
إذا هنايا إما تنقولو لا بويسونس نومينال دان اباراي إي لا بويسونس كونسومي، يعني المستهلكة هي واحد لا بويسونس المستهلكة فاش تنعطي لداك الجهاز توتر الاسمي ديالو. إذا كانت هذه هي خلاصة ديال الفقرة الأولى من درس القدرة الكهربائية. إذا الجزء الثاني إن شاء الله غادي تشوفوه في فيديو ثاني. شكرا على حسن الانتباه ديالكم وإلى اللقاء.